يا الله، السلام عليكم شباب. كناري اغات مثل ما شفت قرايته حلوة، يراد له بعد اسبوع يفول. سعره 30,000 بس، سعره 30,000 بس. لونه كلش مميز شباب. هسه راح اقرب لكم الكاميرا عليه حتى تشوفوه. مكان بغداد الحسينية مال راشدية. الرقم مالتي راح اخلي لكم اياه بالوصف. شباب هذا شكل الطير من قريب. هذا شكل الطير من قريب، لون جدا مميز.